مأجورين ان شاء الله خدام ابو فاضل. نعم. رحم الله والديك. اغاتي رحم الله والديكم، ارجع لي ورا اغاتي رحم الله والديك، زايد ارجع لي ورا، اعطي مجال رحم الله والديك، ارجع حد الزوليه ابويا بلا زحمة، ارجع لحد خط الزوليه بلا زحمة، ارجع اغاتي رحم الله والديك، ارجع اغاتي لحد الزوليه بلا زحمة، ارجع عيني، ارجع شوي رحم الله والديك. يا الله. ارجع غات شوية بلا زحمة ويا الجماعة. لا مو حجي، مو هو خط عدل حتى يصير، وانت تطلع من هذا ولا هم يطلعون. ارجع شوية لي ورا غاتي، ارجع لي ورا غاتي رحم الله والديك. ارجع ابويا انت، ارجع غاتي رحم الله والديك، ارجع شوية بلا زحمة. عوالي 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 اخوت حيوت شيالت. زوار اقعد، زوارنا اقعد عمي بارك الله فيك. والله عوالي عوالي اخوت حيود شيالت عوا اي ونها ونها عليك زينب. يلا قول عوالي اخوت حيود شيالت عوالي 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 ما يرضون لا سمعوا، والله ما يرضون لا سمعوا وعيوي آي آي آي. عوالي كانت روسنا بيهم، عوالي هبطت من هو وفوق الوطي، هبطت من هو وفوق اي اي وياي الوطي. شلون زينب هاشمي عوفوها بدار غربة تموت ما يحضروها، بدار غربة تموت ما يحضروها. خدام ابو فاضل وخدام الحسين وزوار الحسين سمعونا صلوات باعلى الاصوات. يا الله. شلون زينب هاشمي عوفوها بدار غربة تموت ما يحضروها، شلون شلون زينب هاشمي عوفوها وياي والله بدار غربة تموت ما يحضروها. واويلا يا ام الحزن، واويلا يا ام قولها اثنين هن، واويلا الطم الطم اقعد صدرك، واويلا شلون شلون قولها، شلون زينب هاشمي عوفوها بدار غربة، بدار غربة تموت ما يحضروها. واويلا واويلا احكيها احكيها عليك زينب، واويلا شلون يا هاشم خدركم يندفن، شلون تنسوا العقيلة ام الحزن، شلون يا هاشم خدركم يندفن، شلون تنسوا العقيلة ام الحزن، بدار غربة. غربة وما تحضرون الدفن، قولها بدار غربة وما تحضر الله وبيدكم يا أهل الوفا دفنوها. رحم الله من نادى واوا يا أم الحزن واولا. قولها شلون زينب هاشم يعوفوها، شلون زينب هاشم يعوفوها بدار غربة تموت ما يحضروها ولا ولا. طلبتك بالحسين احكيها ولا. للموفق الخطيب الحسيني السيد محمد الطورجاوي. تموت بديار الغرب بنت النبي، والله عقب جتني اخوتها وهموم الشبي، وحارك كل خيامها وسلب العيبي، فوق هزل زينبي رجبوها وولا. مروتك سيد وولا. بعد قولها وولا. يمتى تحكي بعد وولا؟ حضرة الحسين احنا ما حضرتوا بكربلاء ولا بالدفن، وهذا موقف بالقلب يسحن ساحن، والله ما حضرتوا بكربلاء ولا بالدفن، وهذا موقف بالقلب يسحن ساحن، اي وين صوت السيوف هل يرجن رجن، اي ليش بنت حيدر علي تعوفوها وولاها. عليك زينب طلبتك وولا. بعد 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 قولها أولاد يا زينب غريبة اليوم وولا. وينها شي ما يسرون البيت، وهم معروفين شي يا لا تحومون، والله وين هاشم ما يسرون البتول، وهم معروفين شي يا لا تحمل. إلك زينب بشدة شدوا على الخيول، قولها زينب بشدة شد على الخيول، وحضروا يا بنت النبي شيعوها وولا. عين عليك عليك زينب وولا. الله اليوم زينب عينها تضل عالدرب، واسفة. تقضي بيت علي بديرة غروب. اليوم زينب بعينها ضلع الدارب، يوسفة تقضي بيت علي بديرة غروب. والله يا الهوى شيم زينب بموقف صعب، شدوا فوق خيولكم لحقوها وولا وولا زينب تمنت اخوة هالطيب، تمنت العباس وتمنت حسين جعفر وعبد الله ذخر ام البنين، محمد وعثمان ما ينسوها. قول محمد وعثمان ما ينسوها. إن كان قلتوا يمها عبد الله شتقول، أحكي وياكم حكت فهم العقول، والنعم مني بن جعفر أنا أقول، بس سمعوا كلمتي وفسروها. هلا والنعم مني بن جعفر والنعم، هذا ابو الغير الشهم وابن الشهم، لكن تدري الحرمة بأيمن تنحشم، تنحشم بأخوتها ويعزوها. عزوة خواني جبوك المازمة، بأنهم كنت عزي زمح الشيمة. والله والدك حيدر علي حامل، قولها قولها، هلا والدك حيدر حامل حيمة، وامك الزهراء عرفوها. يا الربي بالدلع والفخر، شلون فرقة وياك لا بالدهر، وكيت موتك وسفه ما واحد حضر. على زي الفاتحة يقروها عالجنازة، قول عال يلا وياي وياي. آه يا شيال العلم، آه يا شيال العلم، خدام العباد جاوب. هلا آه يا شيال العلم، ضبها ضبها. هلا آه يا شيال العلم، تبكي عليك سكينة، هلا وتصيح عمي وينه، أعلى أعلى تبكي عليك سكينة، هلا وتصيح عمي وينه، يلا يلا من المخيم زينب تقول طلعت، من المخيم زينب تقول طلعت، أرد أشوف حسين عالتل صعدت، أرد أشوف حسين عالصل، وتصيح عمي وينه، هلا هلا وتصيح عمي وينه، اي ومقطعة جفينه. ضبها ضبها. هلا تبكي عليك سكينة، تمشي زينب لكن تقوم وتطيح، تمشي خطوة وخطوة تقعد تستريح، تمشي زينب لكن تقوم وتطيح، تمشي خطوة وخطوة تقعد تستريح. صعدت التلها يا ابو اليمة تصيح، صعدت التلها يا ابو اليمة تصيح، عدل بعدك قل لي خو يا لو متت وتصيح عمي وينه. هلا ومقطعة جفينه يا شباب، اي تبكي عليك سكينة، يلا يلا ما رجع منا جواب ولا خبر، عنته مذهولة تمشي وتعثر، لأن أخوها يجري دم من النحر، لأن أخوها يجري دم من النحر، قل أخوي دمعتي سايلة وتصيح عمي وينه. هلا ومقطعة جفينه، أعلى أعلى، اي وتصيح عمي وينه، اي ومقطعة جفينه. صوتك صوتك. اي وجيت اشكي لك شفت وضعك صعب، صرت اواسيك بدمع من دم يصب، تعيني مدري اعينك على الغرب، تعيني مدري اعينك على الغرب، الشرد اقول لك يا ابن هادي نحرت، آه يا شيال العلم. هلا تبكي عليك سكينة، هلا يلا يلا واعتنت زينب بن حامل دخي، وصلت بلهفة ودمع من دم يسيل، قل له قوم وياي نرجع يا كفيل، قل له قوم وياي نرجع يا كفيل، وتصيح عمي وينه. هلا هلا ومقطعة جفينه، ايوه زينب من الخيمة طلعت بيديها جود ونيخت راعي العالم واليها، لن قمر هاشم عوديك ناديها، وبكف الراية المنشورة، وبكف أعلى أعلى، وبكف الراية المنشورة، نادت يا ابن ميري الناحل يا مشكر، مشحون وادي كربلاء من العسكر، ما ادري ايش تريد القوم هل تتكاثر، جيمان الكوفة الغدارة، هلا يا زينب وين تالي الوقت، داراج داراياج ظلت خالية وموحشة، دراياج عقب عباس ياهو الاجا، يا زينب ويلي عليك مولاتي، يا زينب وين تالي الوقت، داراياج ظلت خالية وموحشة، داريك عقب عباس ياهو الاجا، وداراياك كنت مدللة وصرت سبي، تقول انا جرح من اليسر لليوم، هالبيت هالبيت وانطيني استاذ السيد حميد، تقول زينب يوم يدي يشبعون ضرب لو صحيت، يشبعوني ضرب لو صحت ايدي، تقول له تعال وشوف متني وشوف خويا، تعال وشوف متني وشوف ايدي، وشوف صياطهم تلعب علي. يا وشوف صياطهم تلعب. استريح استريح شوي، لحظات لحظات، الله يبارك بيك، ما راح اخذ من وقتك اليوم. زينب تستاهل، هاي ام المصايب. جيتك جيتك حافية يا حسين وام، وعلى جسمك يا خويا قمت حومي. أف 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 يا ابو علي يا اخويا. اليوم زينب غريبة، بس مو غريبة ان شاء الله بوجودكم انتم اهل الونة والحنة. جيتك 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 حافية يا حسين وامي وامي وامي، وعلى جسمك يا خويا قمت حومي. ما بي ما بي ما بي ما بي على نقلة هدومي يا خويا، لما انشهبتك زاد لوم يا ابو علي يا اخويا. اوف اوف نارني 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 الشمر ويصيح قومي. شلون نهرج سيدتي يا اخويا، نارن الشمر ويصيح قوم، سطرني يا اخويا ورخص سامي. يا يسيطرني يا اخويا، الله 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 بالونه والحنه يا الله. يسطرني يا اخويا ورخايا يا سامي. انا زينب يا اللي تسمع يا الله جواب. الله يرحمك يا سيد جاسم، اي والله. قولها انا زينب يا اللي تسمع جواب. جوابي انا لما واحد تحمل عذابي. صواب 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 مجيد من يحمل صوابي. عقب جت لخوتي سلبة وحجابي. انا زينب انا زينب وظلت بلمها، وعلى الثرى عافت ابن امها. شلون مقطعه سيدي مولاي يا ابا عبد الله. اوف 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 وصاله مقطعه ويا ولي لمها، سلبها العدا وحرقه وخيمه، وانا اقتل بقى بالغاضريه. ابيات الدعاء اللي عنده حاجه، اللي عنده مريض. زينب وقفت على هذا التل ونظرت الى اخيها ابي عبد الله الحسين، اشلاء مقطعه. انا قريت البارحه هذه الابيات بس بيهن باب وجواب ان شاء الله عندي مولاتي الزهراء. تقل الراي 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 جيتك يا اخويا فاجد الراي. ومن الرعب تتراجف عظاي. حرمه هي حرمه عظاي. الراي الراي جيتك يا اخويا فاجد الراي. ولو من الرعب تتراجف عظاي، يقولون هاي ام الخدر. يا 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 يقتل ذبيح الماء. يا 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 الشراب ماي. انعم جوابا يا حسين ما ترى. اخوانا حلفوني بقصيده بيت مال عشقت حسين وانا خادم، اقراها لك ما تطول، هي دقيقه واحده. عشقت حسين ابو اليمه ورضعت احزانه وهمومه، واللي يلومني بعشقه غابت عنا معلومة. هو العشق بي قانون حتى العاشق تلومه، انا ليش الطم ليش ما الطم وامامي مسلب هدومه. انا الطم ليش ما الطم وامامي مسلب هدومه. انا جنت بقماطي بس ام البيت قرايه تاخذني، بالقرايه من اريد ارضاع ما تقبل ترضعني. السبب يا يما اسالها والمدمع يجاوبني، ابو المقتل سمعته يصيح عبد الله انذبح يا ابني. الهنا بالرضيع شافي مرضانا، اقضي حوائجنا، سدد خطانا، تقبل من خدمتنا يا الله. اخواني في العتبة الحسينية والعباسية وما بينهما ما قصروا، اللهم اقضي لهم حوائجهم. عم دقيقة خلينا نخلص الدعاء، جزاكم الله خير. ليلة الجمعة نقف اجلالا واكراما لمولاتي زينب ولمولاي صاحب العصر والزمان، هو حاضر حتما وبلا شك. اللهم اقضي حوائجنا جميعا لسلامتكم وسلامة خدمة الحسين لقضاء الحوائج ولشفاء المرضى إن شاء الله. هذه الليلة مقضية مقضية ببركات هذا المجلس، وإن شاء الله إلى روح أمواتنا وأمواتكم جميعا. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.